صباح الخير يو علي. مبدئيا هذا هو ريونا، هاي خبزة اللي احنا نسعلها خبزة بشكر، وهاي طماطة من هاي تعجبكم. انا طبعا كلش احبها هيك، كلش كلش احبها هيك. وهذا الشاي عندنا، راح نصب الشاي. تخيل جاي اصور وجاي انا استخدم يداي. نعم خلص اكل واسولف لكم صار. وهسه خلصت ريوق وجيت قلت خلي اقعد اسولف. بيوم راس السنة يوم 2024 12/31، بهذا اليوم بالتحديد بالليل طلعت المغرب، طلعت على باب الله حالي حال اي ابو تك تك. فطلعت بهذا الفترة صار لها تقريبا 4 اشهر او 3 اشهر. التك تك بكربلاء عليها لغط كلش كبير، وعليها سمعه مو حلوة، والعالم بتصعدها. حتى الشغل صار تعبان اخر فترة، والعالم قاعد تبيع تكاتك، والحزه تكاتك هواي. فانا ما ادري طلعت على باب الله، ما توقعت انه هالموضوع يصير حقيقي. يعني كنت متوقع انه والله اهل التكاتك السبب من عندهم، هم وقفتهم غلط، مسوي لهم سالفة المرور يلا يحجزون. ما كنت متوقع انه هيك عليك يا الله، يلا انزل جيب سويتشك ويلا الحجز. ما كنت متوقع هيك، الله يشهد. مثل ما هو غيره هسه بعدهم جزء ما مجربون هيك يفكرون، ما كنت هيك افكر. اجى يوم من الايام وهذا الموضوع صار بيه. اي اخوان، فهذا الموضوع اجى يوم من الايام صار بيه. هي لابد يوم من الايام تتر عليك الدنيا، والحمد لله والشكر. فصيدي تقريبا المغربية كانت باديه اللعب مال الخليجي، يعني ما اتذكر اللعبة، لعبه السعودية اعتقد والبحرين اعتقد. فالمهم كنت قاعد ابوع للعبة، حطيت فونك بدانه طبيعي وجاي ابوع مثل كل مرة. جتني كروه على البوبيات، فاخذتها قلت على باب الله زين، يعني توني طالع طلعت المغربية، قلت على باب الله خليها اخذها. اخذتها، اخذت الكروه رحت وصلت لي هناك، ما احس لكم الا السلفادورات طبقا علينا. شلون مين ما ادري شنو ما اعرف. احنا ارهاب ما ادري، احنا مجرمين مثلا. هاي النزله نزلوها علينا. على العموم فنزلوا علينا النزله. انا صراحة كشخص مسالم او تك تك قاعد اشتغل على باب الله وبالحلال زين، كلش ما حبيت هيك موضوع. ما ندري زين، صارت الموضوع فجاة، سدوا الشارع علينا، وقفوا بالتك تك، ما سحبوا سويتش، لا سدوا الشارع علينا، السويتش ما سحبوه ولا هاي، مجرد بس سدوا الشارع علينا. اجى واحد واحد يلا سنويتك اوراقك ما ادري شنو سويتش غراضك، نو نزلونا على راحتنا. بس الموبايل ما ينطيك اياه. واي ناس طبت وياه للسجن، اهلها ظلوا بالهم عليه، هذا اللي قاعد بالتجاوز، والله العظيم قاعدين بالتجاوز، مرته واثنين جهال عنده بس. يعني انا اول شيء للفوج، من الفوج سلمنا التكاتك، من الفوج رحنا للمركز، من المركز اكو ناس تنسجن اسبوع، اكو ناس تنسجن يومين، اكو ناس تنسجن 3 حسب زين. بس هي المعرف عليها اسبوع ينسجنوا بالتك تك. ليش شنو السبب ما تعرف. كنا لنا كم يوم هناك، من طلعت كل ما راجع الموبايل تفتيش يقولوا لي على اقل شيء ممكن بس معاملة حسنه، لان احنا حالنا حالكم بالثلج نشتغل بالحلال على باب الله ما مخالفين القانون. واي ناس بهذا اليوم شالوا لان صارت شلون الحملة علينا، فمن اخذونا صادفت بوقتها عطله وقاضي ما موجود، وثاني يوم عطله مال واحد واحد فيهم. شلون راس سنة جديدة 2025 سنة خير عليه ان شاء الله. صار اجى يوم دوام، قالوا راح يصعدوكم للقاضي. صدق صعدون للقاضي. القاضي مجرد ما شافنا زين، عندك اوراق؟ إيه. عندك سنوية مرقمها؟ اي. روح. كل ناس ما مرقمها، هاي شوي شلون مثل ما تقول شغله مو اصولي. انا عن نفسي احكي لك انا مرقم، انا اصولي، سنويتي موجودة. طلعنا من القاضي رحنا رجعنا للسجن، قالوا كفالة لا تطلعون. وقعنا على كفالة 10 ملايين اذا رجعنا واحد من عندنا صعد التك تك. فجاء الكفيل، فطلعت من السجن الحمد لله والشكر. كان هذا اليوم كلش حلو بالنسبة لي، شفت الحرية. رجعت للبيت احس نفسي غريب، احس نفسي كنت مسوي لي فد سالفة، بالرغم انه انا يعني طالع على باب الله وبالحلال وما عندي كل مشكلة ما عندي بحياتي. انسان مسالم، اطلع يعني حتى بالمنطقة يعرفوني انسان مسالم، اطلع بطريقة وارجع بطريقة، ما عندي كل اشكال ويا اي احد. شاء القدر بعد وصارت صار الموضوع، اخذوا التك تك. هسه لحد الان. زين، الموبايل استلمته ورا اسبوعين او 3 من طلعت. اني راجعت على التيك توك وسويت بيها كتاب، بقى بس القهوة يختمها، وان شاء الله ادعو تطلع. بس تطلع انا ابيعها، اشوف لي شغله اشتغلها. احنا من الصفر رجعنا، يعني الحمد لله والشكر اهلي موجودين، اكو احد يوقف وياي. اكو ناس ما عندها واحد يوقف وياها، ما عندها سند، ما عندها ظهر، ما عندها احد يعرفها اصلا. هذا شلون بي؟ الله يعين الناس. نجي على شغله التيك توك، انت ليش طببتها اصلا للعراق اذا تريد تمنعها؟ ليش قلت لنا رقمه؟ ليش قلت رقمه التيك توك؟ زين، وانت تريد تمنعها على المرور، المرور شمرك على مدري واحد شمرك على الثاني، ما تعرف شنو الموضوع، منو دخلها ما تعرف. اللي دخلها يتحمل هاي المسؤوليه، يا اما يعوض اصحاب الحلال يا اما يشوفوا لهم حل. مال انه تتجزأ المناطق فهذا ما راح يفيد. بالله انا راح ابيع التيك توك، فهذا ما راح يفيد ابو التيك توك. التيك توك هي كربلها قدوته، ابو التيك توك ياخذ له من هنا بلف، بالتالي كل ساعة يمكن يلا تجي كروه خطير، وراه مصرف، وراه امه محمد كلها. الواحد هم يخلي عنده ذره احساس. انت تشوف نفسك قاعد وتاكل وتشرب وغيرها، اكو غيرك ما عنده، اكو غيرك ما عنده. والله انا بس حبيت اسولف الموضوع اللي صار وياي، وحتى العالم تشوف، حتى العالم يشوف ظلم اللي قاعد تنظلمه شباب كربلاء او شباب العراق. تحس محاربين من كل شيء. احنا كل احنا نعرف وساكتين صامين حليقنا. اكو هواي شغلات باطل، زين، وكلها ساكته، مع العلم انه احنا المفروض ما نسكت. الساكت عن الحق شيطان اخرس. زينة العاب بسيطه، زين، يجي لك بس عوائل، تجي بنيه وحدها يدخلوها، تجي بنيه هي وحبيبها يدخلوها، يجون عوائل يدخلوهم، زين، يجي ولد ما يدخل. هسه تجينا ها والله الولد مش يسوي مشاكل، يسوي مدري شنو. زين، ليش البنية ما تسوي؟ ليش البنية معصومه؟ على العموم انا اكتفي بحسبي الله ونعم الوكيل، الحمد لله والشكر، الله الرزاق. لو الرزق بيدكم كان قطعتوه، لو المي بيدكم كان قطعتوه، كان لو الاكل بيدكم كان قطعتوه. انا صراحة باليوتيوب كلش ارتاح من اسولف، احس انه حقيقي احد قدامي جاي يسولف وياه. زين، بالرغم انه قلة المشاهدات وقلة الناس اللي تبع اليوتيوب، بالتيك توك عندي ناس هواي، خير من الله، حسابي عالي الحمد لله والشكر. نفس من اضوج ابغى فيديوهات باليوتيوب، افرح، تجيني طاقة حلوه، ذكريات حلوة الي. زين، وانا كل الفيديوهات اللي انشرها تقريبا اغلبيتهن للذكرى، اغلبيتهن للذكرى، لان انا بهذا وضعي لا شغل، قاعد ما عندي شيء اروح بيه اجي بيه، حياتي متبهدله. فالحمد لله والشكر، الرزق على رب العالمين، وانا ثقتي برب العالمين كلش قوية وكلش كبيره، وعلى ثقة انه رب العالمين يجي يوم من اليوم راح يرزقني ويعوضني اضعاف اللي صار وياي. ودائما اقول الحمد لله والشكر على كل حال. الحياة ما توقف على شغله او شغلتين، ما توقف على احد. انا ايش قد ظلت بالسجن؟ يوم ورا يوم، ليلة ورا ليله، كل دقائق احنا واللي ويانا، حتى من نصلي قول حسبي الله ونعم الوكيل عليكم. الفيديو راح ينتهي، وبس راح تبقى هذه القناة مستمرة ان شاء الله، واذا اختفيت يوم من الايام اما تترحموا لي اما تدعوا لي بالخير. كلش احبكم، اشوفكم بفيديو ثاني، في امان الله.